بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فقرة جديدة بعنوان الأعداد العقدية والتأويل الهندسي. في كل ما يلي سنعتبر المستوى P منسوب إلى معلم متعامل ممنظم مباشر OUV، بمعنى كل نقطة من هذا المستوى P سيتم معلمتها في هذا المعلم اللي اعتبرناه هنا اللي هو OUV متعامل ممنظم مباشر. نربط كل عدد عقدي Z يساوي x زائد y، بحيث x و y عددان حقيقيان، بالنقطة M ذات الإحداثيات xy، بمعنى أن كل عدد عقدي Z شكله الجبري هو x زائد y، فهو يمثل بنقطة M إحداثياتها هما أفصول هو الجزء الحقيقي للZ، والأرتوب هو الجزء التخيلي للZ. نمر الآن إلى بعض المصطلحات. النقطة M تسمى في هذه الحالة صورة العدد العقدي Z، بمعنى كل عدد عقدي Z نربطه بنقطة، هذيك النقطة M تسمى صورة العدد العقدي Z. نكتبها هنا، النقطة M تسمى صورة العدد العقدي Z. ثاني حاجة، العدد العقدي Z يسمى في الحالة لاحق النقطة، أو لاحق بحال لاحق النقطة M. دونك هادو مصطلحات مهمة. نعاودو نرجعو هنا بشوية باش نضبطو المسائل ديالنا. قلنا أن كل عدد عقدي Z شكله الجبري هو x زائد y، فهو له علاقة بنقطة M، أو نربطه بنقطة M من المستوى P إحداثياتها x اللي هو الجزء الحقيقي ديال Z، والأرتوب ديالها هو y اللي هو الجزء التخيلي. إذا في الحالة هذه النقطة M تسمى الصورة ديال هذا العدد العقدي Z، والZ يسمى اللاحق ديال النقطة M. دونك هادو مصطلحات. نكملو. بالنسبة لهاد اللاحق ديال النقطة M نقدرو نزيدو نعبرو عليها، ويمكن كتابة هاد اللاحق النقطة M، ونكتب كذلك Z في هاد الحالة هادي يساوي A، وكنديرو هاد دو F أفيكس دو M. دونك Z يساوي AFF للنقطة M، بمعنى أفيكس دو بوان M، يعني لاحق النقطة M. محور الأفاصيل في هذه الحالة يسمى المحور الحقيقي. دونك يسمى المحور الحقيقي، بمعنى هذا المعلم هذا اللي اعتبرته هنا اللي هو متعامد منظم OUV، هذا المحور اللي هو محور الأفاصيل غادي نعطيه تسمية جديدة اللي غنسميوها المحور الحقيقي. دونك غنجي نكتبها هنا المحور الحقيقي. محور الأراتب يسمى المحور التخيلي. وبالتالي نجي هنا نكتب هنا المحور التخيلي. M Z بين قوسين تعني النقطة M ذات اللاحق أو اللحق Z. يعني كاختصار باش بلاص ما نقول أن نقطة M أو لتكون M نقطة ذات اللاحق أو لاحقها هو Z، كترميز كنديرو هكا، كنديرو M بين قوسين وكنديرو داك العدد العقدي Z الذي يمثل اللاحق ديال النقطة M. غالبا ما نرمز للاحق النقطة M كنديرو Z وكنديرو النقطة M في لتحت هكا، بمعنى كنديرو التسمية ديال ديك النقطة هنا. مثلا بينا نديرو لاحق النقطة A غالبا كنسميوها ZA، لاحق النقطة B ZB. كان شي تمرين سما ليه الالحاق يعني عطاه هو التسمية ديالها، كتخدم بالتسمية اللي كاينه عندك في التمرين. المستوى P في هذه الحالة يسمى مستوى عقدي. بمعنى
علاش سمينا المستوى بي هنا هو مستوى عقدي؟ لأن كل نقطة ام في هذا المستوى سنقوم بربطها بعدد عقدي. نمر الآن إلى مثال. نعتبر المستوى العقدي المنسوب إلى معلم متعامد ممنظم مباشر أو في. مستوى عقدي بمعنى أن كل نقطة غادي نعتبرها في هذا المستوى فهي عندها علاقة بواحد العدد العقدي اللي كيتسمى اللاحق ديالها. دونك نعتبر النقط أ ذات اللاحق 2، بي ذات اللاحق إي، سي ذات اللاحق ناقص 5، دي ذات اللاحق ناقص 3 إي، أو ذات اللاحق 1 زائد 2 إي، اف ذات اللاحق ناقص 2 ناقص 3 إي. المطلوب منا هو تمثيل هاد النقط في هذا المعلم أو يو في. دونك أول حاجة كل نقطة عندنا اللاحق ديالها. دونك لدينا أ اللاحق ديالها هو 2. إذا دابا شكون هو داك العدد العقدي اللي هو اللاحق ديال أ؟ هو 2، بمعنى أن الإحداثيات ديال أ هي الجزء الحقيقي ديال 2 اللي هي 2 اللي هو الأفصول، والأرتوب ديالها هو الجزء التخيلي ديال 2 اللي هو 0. بي اللاحق ديالها هو إي. إذا النقطة بي إحداثياتها أفصول غيكون هو الجزء الحقيقي ديال إي اللي هو 0، والجزء التخيلي ديال إي هو 1 اللي غيكون هو الأرتوب ديال بي. نفس الطريقة نديرها للنقط كاملين. دونك سي ناقص 5. إذا إحداثيات ديال النقطة سي الجزء الحقيقي ديال ناقص 5 هو ناقص 5، الجزء التخيلي هو 0. دي ناقص 3 إي. إذا النقطة دي إحداثياتهما 0 ناقص 3، أو 1 زائد 2 إي. إذا إحداثيات النقطة أو هي 1 2، وآخر نقطة هي اف اللاحق ديالها ناقص 2 ناقص 3 إي. إذا إحداثيات النقطة اف هي ناقص 2 ناقص 3. دونك التمثيل ديال النقطة أ 2 0. دونك ديما هذا هو الجزء، هذا هو المحور الحقيقي، وهذا المحور التخيلي أفصل وأرتوب. دونك جوج 0. دونك هذه هي النقطة أ. بي الإحداثيات ديالها هي 0 1. صافي كنكمل التمثيلة هذه. سي ناقص 5 0، دي 0 ناقص 3، أو 1 2، اف ناقص 2 ناقص 3. الآن نشوفوا التعريف ديال مرافق العدد العقدي. دونك مرافق العدد العقدي الزد الذي شكله جبري اكس زائد اي إيكغيك نرمز له ب زد بار. زد بار بحيث زد بار الشكل الجبري ديالو هو اكس ناقص اي إيكغيك. إذا إلا عندي الزد هو اكس زائد اي إيكغيك، المرافق ديالو هو العدد العقدي الذي نرمز له ب زد بار وشكله الجبري هو اكس ناقص اي إيكغيك. النقطتان ام ذات اللاحق الزد و ام بريم ذات اللاحق الزد بار متماثلتان بالنسبة للمحور الحقيقي، بمعنى أن عندي جوج ديال النقط الحاق ديالهم مترافقة. إذا غيكونوا هذوك النقط بالضرورة يكونوا متماثلين بالنسبة للمحور الحقيقي. على سبيل المثال إذا كانت عندي هذه هي النقطة ام ذات اللاحق الزد، إذا النقطة ام بريم غتكون هي المماثلة ديالها بالنسبة للمحور الحقيقي. بمعنى مثلا هنا غتكون النقطة ام بريم ذات اللاحق الزد بار. وهذا شيء باين علاش، لأن إلا شفنا الإحداثيات ديال هاد النقطة ام هنا، إلا افترضنا الإحداثيات ديالها اكس إيكغيك، اكس إيكغيك، فإن النقطة ام بريم إحداثيات ديالها غيكون هما اكس دائما عندهم نفس الأفصول، ولكن عندهم أرتوب متقابلين. بمعنى إلا كان هذا إيكغيك هذا يكون ناقص إيكغيك.
وبالتالي اللاحق ديال النقطة ام غيكون هو اكس زائد اي اي، واللاحق ديال ام بريم غيكون هو اكس زائد ناقص ايكغيك في اي، بمعنى ناقص اي ايكغيك. وبالتالي هاد النقط هادو كيكون عندهم الحاق مترافقة لانهم متماثلتان. هاد النقط متماثلتان بالنسبة للمحور الحقيقي. الان غنشوفو كيفاش كنحددو لاحق واحد النقطة اي منتصف القطعة ا بي. كنحددو داك اللاحق عن طريق القاعدة الآتية. دونك زد اي اذا كانت اي هي المنتصف ديال ديك القطعة ا بي، دونك زد اي يساوي المجموع ديال الالحاق ديال هاد النقط اللي هما زد ا زائد زد بي الكل على اثنان. دونك هذه الطريقة باش كنحددو لاحق منتصف قطعة. دونك هنا قلنا كيفاش كنحددو زد بار اللي هو المرافق. قلنا ان هاد النقطتين يكونوا متماثلتان بالنسبة للمحور الحقيقي. اللاحق ديال منتصف قطعة قلنا كنحسبوه عن طريق هاد القاعدة. الان غنشوفو اللاحق ديال المتجهة ا بي، مهمة بزاف حتى هي. دونك اللاحق ديال المتجهة ا بي، دونك لاحق المتجهة ا بي الرمز زيرو غنبقى نديرو ليه بحال هكا زد، وفي التحت غنكتبو المتجهة ا بي. دونك زد متجهة ا بي لاحق المتجهة ا بي يساوي لاحق النقطة الطرف ديال ديك المتجهة اللي هي النقطة بي في الحالة هادي. اللاحق ديال النقطة الطرف يعني زد بي ناقص زد ديال النقطة الأصلية ا. نمر الآن إلى مثال نعتبر فيه المستوى العقدي النقط التالية: ا ذات اللاحق واحد ناقص تلاتة اي، بي ذات اللاحق جوج زائد اي، سي ذات اللاحق تلاتة. نفترض مثلا هذا هو المطلوب الأول. نحددو الألحاق ديال هادوك النقاط ا بريم بي بريم سي بريم مماثلات ا و بي و سي بالنسبة للمحور الحقيقي على التوالي. إذا ا بريم غيكون اللاحق ديالها هو المرافق ديال اللاحق ديال النقطة ا، لأن شنو قلنا ديك الساعة؟ هنا عندي نقطتان متماثلتان بالنسبة للمحور الحقيقي. إذا اللاحق ديال هذه النقطة واللاحق ديال هذه النقطة غيكونوا مالهم مترافقين، بمعنى ا إذا كان عندها واحد ناقص تلاتة اي راه اللاحق ديال ا بريم غيكون هو واحد زائد تلاتة اي. بي بريم اللاحق ديالها غيكون هو خصني ندير المرافق ديال هذا اللي هو اثنان ناقص اي. و سي بريم غيكون هو المرافق ديال تلاتة اللي هو دائما تلاتة. دونك هذا مثال رقم واحد. نمروا الآن إلى مثال آخر. دونك حدد زد اي لاحق النقطة اي منتصف القطعة بي سي. هنا نستعملو الخاصية اللي هضرنا عليها ديك الساعة. دونك زد اي غيساوي ليا دائما كنقسم على اثنان. اي هي منتصف القطعة بي سي، وبالتالي هنا ندير المجموع ديال الألحاق ديال دوك النقط، يعني زد بي زائد زد سي. وكنكمل. خصني ضروري في الأخير نتحصل على الشكل الجبري لهذا العدد العقدي زد اي. زد بي هي جوج زائد اي زائد زد سي هي تلاتة، الكل على اثنان تساوي جوج زائد تلاتة هي خمسة. بلاص ما نكتب خمسة غنفرق ياك، خمسة غنقسمها على جوج هادي، دونك خمسة على اثنان. شنو يبقى لي هنا؟ اي، وبالتالي غندير زائد نورمالمون ندير اي على جوج. اي على جوج هي واحد على جوج في اي. من الأحسن ديما نكتبها على هاد الطريقة هادي. نمروا إلى مثال آخر، مثال ثلاثة. حدد زد مثلا متجهة ب أ. دونك حدد زد متجهة ب أ لاحق المتجهة ب أ. دونك كيفاش نجاوبو عليها هنا؟ دائما كنوظفو حنا دوك القواعد اللي هنا في دوك الخاصيات. دونك زد لاحق المتجهة ب أ يساوي ليا لاحق النقطة الطرف. ردوا البال عفاكم، ديما الطرف ياك، الطرف هنا هو نقطة أ، بمعنى زد أ ناقص اللاحق ديال النقطة الأصل اللي هي بي. وكنكمل على هادي كل لاحق كنعوضو بالشكل الجبري ديالو. زد أ عندنا هنا هو
1 ناقص 3 إي ناقص زد بي، يعني ناقص 2 ناقص إي. دونك كتتم 1 ناقص 2 1 ناقص 2 هي ناقص 1 ناقص 3 إي ناقص إي هي ناقص 4 إي.